حنا الناس اللي تنديروا فصاله والخياطه تنعانيو من واحد المشكل كاملين، واللي هو ان الطبلة ديال الفصاله تاخذ لنا واحد l'espace اللي كبير واللي ما تنستغلوه في حتى شي حاجة من غير اننا نفصلوا فيه. في الوقت اللي كاينين بزاف ديال الحلول اللي نقدروا نديروهم باش انه نستغلوا هذاك l'espace. واحد من بين الحلول اللي كاينين هو هاد la table ديال الفصاله اللي مورايا. اجيو نديروا لها l'unboxing كاملين وتعرفوا الحوايج اللي واعرين في هاد الطبلة هادي. La table كتوصلكم عند زخري Création Academy، وهما اللي بداو بهذا ال concept، وبطبيعة الحال بما انهم اول وحدين بداو بال concept فغتكون عندهم احسن qualité، سواء ديال العود سواء ديال الحديد اللي كاين في هاد la table اللي خديت فيها 2 متر في الطول ومتر في العرض و90 سنتيم في الارتفاع. والحاجة الزوينة هو انه عندهم ثلاثة ديال الانواع ديال المقاسات اللي يقدروا يديروا في هاد la table، اللي غيخلي وحده من les tables انها تناسب المساحة اللي يعني غتجيب اي توب بغيتي، غتفصلو كيف ما بغيتي، ما غتلقى حتى شي مشكل. وحتى الا كنتي باغي تخدم غير ال patronage فوق منها فراه ما محتاج انك تحلها كاملة. La table ماشي غير ديال الفصاله، حيت حتى الا جبتي توب بحال هذا وفصلتيه ولا طروفه بحال هادو ومن بعد خيطتي به article وفي الاخر خرج بحال هكا، تقدر هذاك l'article انك تصلحو فوق هذيك la table نيت، حيت déjà داير لك بلاصة ديال المصلوح اللي تقدر انك تصلح فيها، وديري لك حتى les étagères فين انك تقدر تحط بزاف ديال الحوايج حيت كبار. ومن بعد ما تسالي خدمتك كاملة تقدر انك تمونتيها وتحطها في الجنب وهو l'espace كامل بقى لك. ولا حتى نتوما بغيتوها تقدروا انكم تاخذوها من la page ديال زخري Création Academy ولا من واتساب ديالهم اللي هو هذا.